زياد الرماني. فين بلاصة كاين؟ وين عوده؟ فين بلاصة في النات؟ زياد الرماني. مرحبا. الطريق ديال الرمان، الطريق اللي جاي من الرباط. طاكسيات ديال الرماني. العوان ها فيش بلا بوجو يبغى الزيتون. السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى كلشي يكون على خير وبخير ان شاء الله. اليوم نضربوا شي جولة ان شاء الله في سوق اثنين عين عوده. تحياتي لكم. هانتوما الاخوان، حنا نبداو لكم بالرحبه ديال الدجاج، ها البيض، ها الحمام، الخيرات موجوده، اللبن خير موجود. هانتوما حمام، طلق الحمام يطير. الصديق راه عنده في الباب ديال الدخلة ديال الرحبه ديال الدجاج، عنده كاع داكشي اللي الدجاج، اللي بغى يربي الحمام، اللي باغي يربي الدجاج، كلشي، مكالات، شرابات، كلشي عنده. فوزه باش تشوفوا. الفريخات، فيروشات. اللي على الشارع مور الشارع. الله يسخر. اللي بغى راه كاين في الدخلة ديال الرحبه ديال الدجاج. بحال بريريكا. مرحبا. كان شحال عام الرامي. حبيبي بلدي الدجاج. الله يسخر المالين، الله يسخر الجميع، الله يسخر الخضار. الله يبارك. السلام عليكم. يا بيبي انتم الاخوان اللي بغى يربي الدجاج. اللي بغى يربي الدجاج ها هو هذا شوية طالع، هذا شوية رقيق ديالو. شي كلشي كاين في الرحبه ديال الدجاج ديال عين عوده كما كتشوفوا. الدجاج براهم هذاك تبارك الله. شو رجيلات. عقنيه. شي كامل اللي بغى يجي عندكم الرحبه ديال الدجاج ديال عين عوده نهار الاثنين. الله يسخر، الله يبارك. الناس اللي بغات الخروب، الزيتون، شي كامل متواجد في عين عوده. الدخلة ديال الرحبه ديال الدجاج. النبق، النبق مطحون كما كتسميها، الزعتر كما كتشوفوا. خيرات تبارك الله. خيرات موجودة. الزعتر. مشات لي سميتو. الفت صفرجلت انا الفت. اللي بغى يخطر عويناتو دوا البراد. دوا البراد. الزعتر خضار، السالمية، كلشي موجود. السالمية، الزعتر ها هو. الزعتر، النعناع. هذا النعناع الحرش. البروش. البروش. هذا المانتي، النعناع المانتي. الله يحفظك. كاينه هاد السالمية هذه مرسيطه. كلشي اللي بغى يجي عندك يجي عندك العين عوده. جا العين عوده، مرحبا بها، الرحبة ديال الدجاج نتهلاو فيه. مرحبا بها. ها هو بينا بوجو. مرحبا. السعودي. مرحبا. كاينه مرد الدوش. مرد الدوش. شي حاجة مرحبا به، يجي عندنا نتهلاو فيه. مرحبا بالجميع. ها اللي بغى يجي عنده مرحبا به. ها هي اللوبيا باقا جديدة، كلشي ديال الثانية ديال هنايا. النعناع. ما فيش بلا، ما عرفتش اخويا، ما فيش بلا تما. كما كتشوفوا يلا دخلت الرحبه ديال الحولي لقيت مسالة، مشاو فحالهم، جيت معطل. اصلا مقاعده ما عندنا ما نديرو بالرحبه دابا. عيد مشى، بقى واحد اللي بقى عنده شي نعجات تمايا. هادشي اللي كاين كما كتشوفوا. الشق البال، ها البال فين كاين، نمشيو نقربوا ليه شوية. ها هو البال، عنده هادو الريدوير، عنده السلعة كثيرة هنايا. كاينين الناس مخلطين، الناس كنديرو نصورو السيكان. الشق la ferraille، مازال متشاطره la ferraille، بلاصة la ferraille. مازال la ferraille. اللي بغى يبيع اللي بغى يشري، انا تشري بالميزان اغلبية، وتيبيعوا البياسه على حسب. هانتوما كالاز على هادشي la ferraille، شي بياسه خدامه ليا. واحد coffre-fort. انا الصديق هاني خويا، الله يحفظك، الله يفتح عليك، الله يحفظك. نقاصات هذاك ال coffre-fort الاخ غناخذ 50. الشروات عزيز، الشروات تكون درهم، 2 درهم pièce. واحد الفوطويات اللي بغى يdépanner شي شي عروبيه، شي دار، شي سطاح، شي لعيبة بيكالاج. مجوهرات ديال رجال امات بالا فاس مطرقه سيفكو. اللي بغى يحسن بلاصة الحسانه حلاق، الحلاقة موجودين كما كتشوفوا. الناس بغات تحسن في السوق. اللي واحد combinaison لولدو باقا صغير، هذا combinaison قوي مجاتش. حوايج السراو ديال الصاله ديال الكوستيمات، كلشي هنا رخيص. كاين اللي يدي من هنا ويصبن ويعاود يبيع. اسمحي لي. هانتوما الاخوان في هذه الجولة حنا خدينا فيها هاد البيكالا ديال ال sport، خديتها 100 درهم، نخليها ليا للدار. هانتوما اللي بغا شي حتى شي حاجة. رابطات صغار، طوال رومية التحتاني ديالها، المهم تطار la ferraille وصافي. وانتم الدنيا تكون هنا عامرة، راه خاوية، باقي الناس معيدين. هانتوما اللي بغى شي سبرديله، جا عند صديق راه عنده الاونو، تكون الناس جا تكون الجماله ديال الحوايج ديال البيجامات ديال العيالات، الحوايج بصفة عامة. هانتوما خاصكم شي صباط ديال الخدمة ديال العمل. واحد القاط كاين صغير. والله جبتي سير. هانتوما بغا ياخدو وليداتو اللعيبات، الالعاب صغار. عشاق الدجاج كما كتشوفوا. دار 40 دار 40 درهم. جينا عند واحد الصديق ياسين. هادو ديال la glace. هانتوما كما كتشوفوا واحد الخنجر. هادو ديال الراديو، ديال المسجلة، ديال الطوموبيل. هادي كاسيط. والله يا اخي ياسين سمحنا هجمنا لك، الله يحفظك، الله يفتح عليك. انتم اللي خاصو شي صباط. السوارت. وعملوا الصالحات أن لهم جنات. الهيلتيات اللي خاصها شي هيلتي شي حاجة، ويجرب معكم السيد هنا موجود كلشي، الهيلتيات، شنيورات، خاصاتو شي حاجة يجي عند الصديق يجرب معنا كلشي هنايا، كاين كلشي في عين عوده، واللي بغا يجي عندي راه تنعرفو الصديق ديالنا، نجيبو ندي حتى لعنده. ها السوطوزات كلشي كاين. الله يجيب تيسير. ها انتوما اللي بغا الجملة ديال البيجامه، هادشي كامل في عين عوده، اثنين ديال عين عوده. ها هما معلقين، اللي بغاهم يدخل من هذا الباب هذا الثالث من الجهة الرسمية الناس ديال برا. هادشي اللي كاين الرسمية ديال السوق، الباب تحسب الباب الاول لا الثاني الثالث، بقى فيه الصنادق بحال كيما يبانوا لك، الصنادق ديال الخطاره، وتجيو تدخلوا. على عشاق الصنداله. اللي باغي بيجامه السمية، بيجامة 1000 ريال، بيجامة 1000 ريال، بيجامة 1000 ريال. لا تحط فيوتي، تحط فيوتي. هانتوما الاخوان، هانتوما الاخوان، هانتوما الخيرات كلها متواجدة في السوق ديال اثنين عين عوده. ها الشهديه، ها الخوخ، ها البرقوق، ها فيش بلاغ، حب الملوك، ها البنان. الله يجيب تيسير ود بلادي، الله يسخر. ها انتم الاخوان يبغى الزيتون، تبارك الله تبارك الله خيرات. ها القهاوي مازال خاوية الدنيا، صحاب اللحم اغلبية مازال ما كاينينش كما كتشوفوا، باقي اثنين، باقي الناس باقي معيدين، الشيء اللي كاين خاوية. ها انتم اخوان الحومات شي قليل كما كتشوفوا. ها انتم عين عوده بن عباس، طاكسيات الرماني. فين بلاصة كاين؟ عين عوده فين بلاصة في النات؟ طاكسيات الرماني. مرحبا، الطريق ديال الرماني، الطريق اللي جاي من الرباط. طاكسيات ديال الرماني. عرفتهم انايا بالنسبة قدام شيل. قدام شيل. لا عطيهم النعت، انا ولد عين عوده باش. هشام. مرحبا. عين عوده مرحبا بكم، تيقول لكم اللحم بلدي d'origine. مرحبا. والثمن زوين 100 درهم. مرحبا. حتى 120 درهم. مرحبا. الله يسخر الامور على الجميع. يا ربي الله يسر لك الامور. اللهم امين. ها انتم الاخوان خيرات، كلشي هادشي في عين عوده. تبارك الله، الله يجيب تيسير. ها انتم ها مطيشه، شوفوا فلفله، دجاج، ها الباربه، كلشي موجود. ها بطاطا، خيرات. ما تخافش، تشوف كلشي هادشي في عين عوده. ها الجلبانه، فكوس، مطيشه، خضرة ما بغا حتى واحد كما قال مولاه. خضرة موجودة، لا باقي عنده اللحم وداك الشيء، رزق الصح مع العيد الله يحسن العوان. ها الليمون، خيرات. السوريز، مطيشه. هانتوما الاخوان، الله يبارك، خيرات موجودة. هانتوما اللي خاصكم اللبن، حنا وصلنا عند صحاب اللبن. ايوا ساليتي انت قبيلة. الله يجيب تيسير، الله يسخر. الحامض، حامض 100 ريال هنا في السوق. سالينا، تكون سالا الفيديو ديالنا، تحياتي لكم.